يسعد صباحكم احبتي. اليوم اكلنا اكله لذيذة كثير جدا. مقاديرها بيض مقلي مع الجبنة. هي البيض 4 بيضات طبعا فحصتهم هلا فورا بحطهم حطهم بالمقلاية. حطيت انا معه معلقتين سمنة، طبعا بتكون سمنة حيواني. بعدين بحط فوق منهم الجبنة، الجبنة يعني طاجن البيض مع الجبنة. شايفين كيف؟ وبرش عليهم بعدين أعشاب، أكيد الجبن، بقدونس، بقلة. عم بتعطيني لما هلا شوي شوي عبد، شوي شوي عبد، معلش. خلصت أكلتنا، جهزت أكلتنا. هذا طبقنا جهز، طاجن البيض مع الجبنة والأعشاب، أكليل الجبن وبقلة وبقدونس. وإلى اللقاء يا أصدقاء لنفطر أسبوع حار. طاجن الجبنة مع الأعشاب جهز، ما شاء الله. شو بدي أقول لكم على ريحته، خيال. ورشيت عليه فلفل أسود.